الله أكبر عليك. إيدك. ماشي يا بطل. الله، يلا يلا بسرعة عشان هي نزلت في الجنينة. نوقف نجيبها يا جماعة. اهو محمد مسكها. تسلم ايدك يا عم. الله أكبر عليك. عاش يا بطل. أنا في مقتل المخبأ أخش يجي. تسلم ايدك يا بطل. الله يا جماعة. الله الله. واحد اهي امسك. نقف موقع كده انا شوفها. هو جاب يا اللي جماعة الضربة في الجنب هنا. ما تعرفش عشان عشان اليوتيوب بس. تسلم ايدك. بسم الله ما شاء الله يا محمد. نازلة مروحة. شفت وقعت فين؟ ها؟ اهو نوقف. اهو محمد جابها. الله. بسم الله ما شاء الله عليك. الله في موقع المنجح. هو جابها. تسلم ايدك يا بابا. ماشي يا بطل. هي لفت اهي. الله نزلت. حلوة يا محمد. تسلم ايدك. نقف ونجيبها. هو جاب اللي سنترية. الله. تسلم ايدك. هو موقع على المنجح. هو جاب اللي ماما. تسلم ايدك يا بابا. الله يا ابني نازلة بوم. دي في البر التاني من الترعة. هنلف لها اهو يا جماعة. هو جاب اللي ماما. اهدي لي يا جماعة. الله. بسم الله ما شاء الله. خطف خطف واحنا ماشيين كده يا جماعة. هنجيبها من المية بقى. اليمين في المية. هو في مؤقت على ما هو يجيبها بالله. بابا جاب اليمين بالعودة. تسلم ايدك. الله يا ابني. الله الله يا لحم. يلا ورا على طول هنا. ثواني كده. اهو محمد جابها. تلاقي ايدك يا محمد. بسم الله. بسم الله ما شاء الله. الله الله الله. الله يا دي حمو. هنلف لها يا جماعة. هو جاب لي ماما. تمام يا جماعة. الله أكبر. نزلت أهي مكانها. يلا بقى سنة كده هتيجي. يا جماعة اليمين. بسم الله حماد. يلا حبيبي. الله الله. تسلم يا ده محمد. صوت الموتور عالي قوي. اهو محمد جابها. الارض مرويه زي ما انتم شايفين اهو. تعالى يا محمد. اللهم صل على النبي. نزلت سكت. تسلم يا ده محمد. ان شاء الله نلف لها يا جماعه. جينا للامام. تسلم ايدك يا محمد. تعالى يا محمد. محمد تعالى يا محمد. يا محمد انا مصور. تعالى هنا يا محمد. الله.
يلا قدامك اهي، تعالى امشي قدام خطوه كده كده عليا، اهي كده عليا في وشي كده، ونوقف ونجيبها يا جماعه. اهو محمد جابها اهوت اللي كانت نزلت في الميه ان شاء الله. ما شاء الله يا ابني نزلت اهي يا محمد جنب الباب، اهي جنب الباب، مد ايدك كده اهوت وهتجيبها، نوقف على ما يجيبها. اهو محمد جابها. الله اكبر عليك. انا عارف انت من محمد هتوقف موقف. محمد جابها. يلا تعالى حبيبي. الله وقعت فين؟ تعالى هروح نجيبها، واقف على ما ما في مقطع بابا جاب لي ماما تسلم ايدك يا بابا. دي يا جماعه نهايه الرحله اهيت، وربنا رزقنا ب 37 يمامه. وما تنسوناش دايما بالاشتراك واللايك، وانتظرونا في فيديوهات قادمه بامر الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.